والسلام عليكم الحباب الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ومدوزين نهار الحد ديالكم ان شاء الله بالف خير. هذا نهار الحد البنات، فيقنا في الصباح. المهم كالعادة ما شاركتش معكم الفطور ديالي، déjà كنشارك معكم دائما فطوري البسيط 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 جدا. المهم هنايا مشى راجلي للسوق، قلت له تقدى ليا التقديه اللي كخصني. الصراحة مشى تقدى ليا ديك التقديه ديال القلب، داكشي اللي كنت باغية. المهم انا كان عندي شي شغل مشيت قضيته وجيت من الدار. المهم انا سبقت راجلي ومني جاب لي السخيره. هنايا غادي تشوفوا خويت النبيره كاملة كاملة كاملة، حيت دائما كتكون عندنا السخيره في النبيره ملي كنكونوا كنجيبوا سخره. البنات كتشبر، كنشبر كنعمل السخره الجديدة والقديمه كنعملها من الفوق او كنعملها في شي شبيكه بوحديتها، باش ملي كنمشي كنعمل السخره القديمة الخضرة. عفوا ما ديوشي على هضرتي البنات، راه فيا الرواح باش كيت عليكم، فيا الرواح هاد النهار، هاد الليلة ديال الحد والاثنين. دابا كنمونطي لكم الفيديو هذا النهار ديال الاثنين، ولكن راه صراحة مخنوقه، ما جبت لا دواء لا والو. قلت غادي نشرب الحامض ونشوف على الله وعسى باش يحيد مني هذا الرواح. المهم هنايا البنات غادي تشوفوا جاب لي سخيره الصلاة على النبي، وجاب لي التفاح، وجاب اللتشين وديكشي، جاب بكثرة باش ما نساقسيوش هاد السيمانة كاملة على التقديه. وهنايا كنشبر الشبيكات كنكب فيهم، ولكن راه ما ديك الشبيكات ما هزوليش الخضيره. وانا غادي تجيني واحد الفكرة، قلت غادي نمشي للشبيكه اللي كنعمل فيها بطاطا وبصيله، قلت غادي نمسحها وغادي فيها غادي نعمل ديك الليمون، كتقولوا له الليمون، حنا كنقولوا اللتشين. المهم كل واحد وكيفاش كيقول. هنايا خويت ديك بطاطا كاملة وخويت ديك البصله اللي عندي قديمة، حيت هي اللي غادي نزبق غادي ناكلها، وغادي نكب البصله اللي عندي جابها لي راجلي، حيت البصله البنات ملي كتبقى واحد المدة غير شوية كتخوى من داخل وكترشى، راها غالية ب7 دراهم الكيلو. قال لي راجلي 7 دراهم، انا مشيت للسوق ولكن راجلي قال لي راها 7 دراهم سامري كدير الكيلو، قال لي راه غالية. بطاطا اللي عامله 4 دراهم و50 فرنك. ايوا الحمد لله والشكر لله تعالى. هاد الشتا اللي طاحت كنتمنى الله سبحانه وتعالى تدخل بالهنا والصحة على المسلمين فيما كانوا داخل المغرب وخارج المغرب ان شاء الله يا ربي. وهنايا البنات كنشبر ديك البصله، ها هي حطيتها بوحديتها. المهم البنات بغيت نتذاكر معكم ونهضر معكم، وفي نفس الوقت كنعمل لكم الروتين ديال النهار ديال الحد كيفاش داز عندي نهار الحد. هنايا عندي البنات في الدار ال plombier. ال plombier هو حنا كنقولوا له معلم ديال الماء والضوء، كاين عندي هنا في الدار. المهم كان باقي لي الدوتشا ديال سميتو فين الروبيني، والدوتشا الماء ديال الطواليت. المهم كاين بزاف ما يدار، وكاين حتى ديك القفوله في كتبرانشي وهذيك ملي كتشعل الضوء كانوا هكا مدليين ديك السلوكه، كان خص ضروري يصاوب ديك الشيء ويعدلوه. ايوا جا ال plombier قال لك المهم بقى كيصاوب تما، راه باقي تما محيد لي الماء ما كاينش. ايوا وقلت ارا نصاوب هاد الخضيره، و déjà راني بلا مسحتها ونقيتها راني موجداها. وهنايا كنصاوب في ديك الزيتون في التوبينه، خصني نخبعو. déjà عندي زيتون البنات نسيتو خليتو في النبيره ملي كنت مسافرة، جيت صراحة جوج توبينات رميتهم، حيت الزيتون دائما جيبوا داكشي اللي غادي تستهلكوه. مثلا بحال انا ما عنديش بزاف د هذيك في الدار، حيت ثلاثة بينا كنجيبو ديك، تجيب الربيع تيتسالى وتجيب الاخر، حيت انا خليتو في النبيره ملي جيت رميتو ما صلح ليشي. وهنا غيبان لكم عندي العرارم ديال المواعن، ما ديوشي على هضرتي البنات، عرفتي راني مخنوقه مخنوقه مخنوقه. المهم هنايا انتم غادي تشوفوا راه الماء راه سدوا ليا ال plombier اللي كيصاوب في الدوتشا تما، وغادي نخلي هادشي هكا البنات. المهم خليكم معايا. المهم البنات، هاد النهار ديال جري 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 جري، هاد النهار ديال الحد، حيت ملي كيكون عندك المعلم في الدار وعندك التقديه وعندك المواعن، عندك الغداء، عندك بزاف ما يدار. المهم اختي خصك تشمري على دراعك وتنوضي وتحزمي وترزمي. نوضي يا مولاتي، نوضي نوضي ما تبقاش غير جالسة، نوضي يا اختي. الصراحة الله، المراة عندها ما يدار. راه شحال من واحد كيجيب له الله مربات بيت غير جالسة، لا راه كاين ما يدار. راه الانسان ملي كديري هكا في المملكة ديالك، المملكة ديالك هي دارك، كديري هكا عندك ما يدار وعندك بزاف من حاجة ما دير. انا ملي جبرت الماء ما كاين شي، سديت الباب على المعلم باش ما يبانش في الكاميرا، وشبرت كنعمل الغدا. شبرت واحد جوج بصيلات، انا عملت هنايا غير تشاميلا، يعني la sauce، كل واحد شنو كيقول له، حنا كنقولوا تشاميلا. انا كتحمقني شي حاجة سميتها فلفله مشوية، كتكون مع مطيشه وبصله. كنعمل البصله ديالي باش تطيح مزيان مزيان مزيان، عاد غادي نعمل عليها مطيشه وفلفله. وكنكثر البنات الثومه راها مزيانه، اللي ما كياكلش الثومه غادي ياكلها في هاد الوقيته هادي، شهر 12 وشهر 1. الصراحة راها الرواح قاتلنا. واحد الطبيب انا كنتبع عنده، راه ماشي على مشيت عنده على حسب هاد على الثومه ولا شي حاجة. الطبيب ديالي كنتبعو ديال السكر، قال لي راه الثومه، بقى كيهضر لي على الثومه وعلى الفوائد ديال الثومه، وبقيت غير كنشوف فيه هيدا. قال لي الثومه الصراحة تاكليها في اي وقت، ولكن قال لي ملي كيكون هذا الموسم هذا راه خصك تاكلي الثومه. وجيت قاصداها، ديت واحد نقول لك 5 الفصوص ديال الثوم في هاد التشاميله، جات غزاله، وهي حتى النسمه ديالها صراحة اللي ما كيحملهاش راه ما غاديش يتفق معايا، ولكن انا كتعجبني كنديرها في سميتو في جميع المسائل ملي كنتفكرها. راه ملي قال لي الطبيب هيداك جيت قاصده نيشان الغدا اليوم درتها في الغدا. وهنايا كنكب ديك مطيشه وديك فلفله. البنات فلفله مشوية كتجي غزاله، احسن من فلفله هكاك خضرة كتقطعها خضرة، شويها وقطعيها وشوفي كيفاش غتجي. وهنا البنات غادي تشوفوني العطريه عندي غير محطوطة حدا النبيره، راه كنتسنى النجار غادي يعمل لي واحد المرفع ديال العطريه كبير. هذا عندي صغير، بغيتو كبير باش غادي ندير فيه جميع العطريه. مشيت كنقلب على شي حاجة ديال العطريه هكا، هادوك صغارين ما عجبونيش، ما كياخذوش العطريه هكا مزيان، ما كياخذوش العطريه بزاف. يعني ملي كتكبي غير شوية، يعني خصك دابا ساعات تبقى تكبي. انا بغيت بحال هادوك اللي عندي يبقاو بحال هادوك، ونزيد الاخرين نزيد نشري منهم، وباقي عندي شي وحدين، وغادي ندير المرفع كبير ان شاء الله يا ربي. المهم حاجة بحاجة، راه الانسان راه في هاد الدنيا حتى شي واحد ما لقاها كيبغاها، راه ضروري كدير حاجة بحاجة حتى كيتسالى داكشي اللي باغية ديري. المهم البنات راه درت واحد شوية ديال مطيشه حك عيشه، انا كنديرها في النبيره صراحة الله، كنعملها في النبيره. كنشري ديك القرعة كبيرة، كنعملها في الميكات هكا، جوج مغروفات في الميكا. ملي كنمشي كنقطع داكشي اللي بغيت، ونهار اللي كنبغي، حيت ملي كنعملها في الثلاجة لتحت ما كنستعملهاش بزاف، كنجبرها خسرت ليا او فريغو فويا ما بغيتيها كتلقاها. وهنا البنات واحد الشميشه غزاله غزاله غزاله، فيها شوية د الريح، ولكن الحمد لله مور ديك الشتا وديك الشيء عطانا الله سبحانه وتعالى الشميشه. وهنا كنجمع الحويجات ديالي كاملين، وهاد المويلطه ماشي ديالي، ديال جارتي اللي كاريه عندي في السفلي. قالت لي سميرة عندها بنوته صغيرة، قالت لي سميرة ديرها لي في الشمس، الله يخلي لها بنيتها. المهم هنايا البنات كنجمع هاد الحويجات والقطيوطات، ديك القطيوطات الصغيورين، هذيك القطيوطات البنات راه ماشي ديالي، غير واحد القطيوطه ما عرفتهاش ديال من هي، جابتهم ولدتهم تم ولا جابتهم وحطاتهم تم. انا نهار اللي طلعت جبرت من تحت واحد الطبيله عندي في السطح، جبرت ديك القطيوطات بربعه معاهم يماهم يلاه ولدتهم صافي. وقال لي راجلي نعطيهم ما ياكلوا خليهم حتى يكبروا، ولا بغاو يجلسوا في السطح مرحبا بهم، بغاو يخرجوا يمشيو الله يعاونهم. ولكن القطيوطات انا عندي عزازين صراحة الله، وكنحبهم بزاف بزاف بزاف. راه غادي تشوفوا عندي في الدار الغيرة تما عندي 1100 قط. تما ملي كنمشي كنجبر داكشي اللي كتب الله كنعطيه لهم، نهار اللي ما كيكونش كنعطيهم الخبز، والمهم داكشي اللي كتب الله، داكشي اللي كتب الله. وهنا البنات تغدينا وسالينا وهوت بحالي من السطح، جمعت ديك الحويجات ورجعت نسطحت، كنت خملت سطحت وشطبت وكل شيء. راه قلت لكم هذا النهار راه ديال جري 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 جري. وجيت كان يرجع لي ديك الساعة، مشى بحالو المعلم، رجع لي الماء. وهنا جيت باش غادي نخوي هاد بالعاد المواعن. عرفتي على كركم المواعن، الا بقيتي غير شوية ما غسلتيش المواعن غير جوج سوايع ولا هكا. انا درت غير دابا فطور وغدا، انت كتشوفها عندي هنايا بحال يقول لك راه عندي العرس، الصلاة على النبي، عامله جوج مطيشات للغدا وانت كتشوفيها عندي ما عاد شحال من حاجة وحاجه. المهم الحمد لله، الله سبحانه وتعالى يعطينا غير صحتنا. ايوا على هادشي اللي كاين. المهم البنات انا بارطاجيت معكم هاد الفيديو حيت بزاف د الناس كيقولوا لي اسميره ما بقيتش كديري الروتين ديال الدار. المهم مرة هيدا ومرة هيدا، ما كنبغيش نعمل لكم غير الروتين باش ما تملوش من الروتين. دابا وساعة الانسان كي المهم داكشي ديال القشوع وداكشي ديال التجفيف وهادي. المهم دابا راني في الدار، راها الشتوى ما كيمشي الانسان حتى بلاصة، حدو حد الدار. غادي نبقى نبارطاجي معكم بحال هاد الفيديوهات، ولا عجبوكم كتبوا لي في الكومونتيرات ولا كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات، غادي نبقى نبارطاجي معكم بحال هاد الفيديوهات. المهم المحبين ديالي راه داكشي اللي كتقولوا لي كنديرو. مثلا بحال اللي شي وحده كتدخل عندي كتقول لي اسميره راه خصك تعملي لنا شي حاجة بحال الروتين، بحال شي خرجه بحال هكا، كنحطها. وهنايا غادي تشوفوا الروز، حطيته في ديك الباله، غنطلعوا المشاش الفوق. راه ادم ديالي كيتريني، هو اللي كياكل هكاك الراوز والبيض مسلوق وداك الشيء هو اللي كيستعملو ادم ديالي، الله يخليه ليا وطول لي في عمره. وهادشي اللي كاين البنات، نتوما غادي تشوفوا انا كملت هاد الكركم ومسحت من هنا كلشي. الصراحة الله عييت عييت عييت، ولكن تحية للمراة المغربية. راها المراة هذه هي المراة المغربية المكافحه اللي كتكون في المملكة ديالها، المملكة هي دارها. انا المملكة كنقولها نضر شي مراة ولو غير بيت وكوزينه، كتكون مملكتها، كتعرف بالتاويل ديالها وبالنقا ديالها المهم بالشغل اللي كتعرف دير. راه مملكة، انا كنسميها مملكة، كنقول مملكة ديال المراة. وهادشي اللي كاين الخوت. وسمحوا لي على هذا الفيديو اليوم، راني كنهضر مخنوقه الهضرة ديالي راها كتسمع مخنوقه. المهم دعوا معايا بالشفاء ان شاء الله يمشي مني هذا الرواح. راه غادي نمشي نعس دابا، وغادي نعمل واحد الكويس ديال ال citron والماء طايب غادي نشربو ان شاء الله. كنتمنى يتحيد ليا هذا الرواح، راه الموسم ديالو معنا ما نديرو. وهنايا كنسالي البنات كلشي الشقة ديالي وداكشي في العشية، وما كنساش انا الرياضة، راه ما كنبارطاجيش معكم يوميا الرياضة. هنايا البنات انا يوميا كندور من تيغانيمين وكندور من تيسنكاز الطريق ديال سيدي منصور، عاد كنطلع بحالي يوميا كندير هاد الرياضة. بعض الخطرات كيكون عندي شي حاجة يعني ضرورية ما كنمشيش، يعني ما عندي ما ندير، ولكن انا ضروري مثلا كبيرة يوميا في العشية. وكان واحد الوقت صغير يعني كنت باقي شي ساعة المكانة المغرب، وقلت لادم ديالي غادي نخرجوا. ادم ديالي قال لي اي الله ياتينا اي ما غادي نمشي. الحمد لله ادم ديالي برا، اللهم لك الحمد. كيحرقوا باقي كيحرقوا شوية رجلو، قال لي ماما عندي بحال اللي باري كيضربوني من تحت، لكن اللهم لك الحمد ديك التوعية مشات له. دابا اليوم 6 ايام باش توعى المناظر واعرين. اللهم لك الحمد. شريت الدواء وداك الشيء راه باقي عندي دواء كيشربو. وهنايا قلت لما لا معكم هاد الطبيعة الزوينة صراحة انا كتعجبني سيدي منصور، فيه الخضوريه وفيه الطبيعة وفيه ال calme. في ديك الوقيته كنلعب الكره، ما كان حتى شي حد برا. وهنايا كنقول لكم شكرا لكم بزاف على المتابعة. المهم الفيديو اللي ماجي ان شاء الله بحول الله تعالى. الى اللقاء الخوت، تهلاو في راسكم وشكرا.